خمسة. عمود دايما. يلا هيدا. يجب دائما أن تتذكروها، وليس بنهاية الدورة تنتهي هذه الدروس، ستستمر معكم في حياتكم ضمن وحدات حماية الشعب وفي جميع مجالات الحياة ستستفيدون منها. ونحن نعتز بوجودكم كأخوة من المكون العربي بين صفوف وحدات حماية الشعب، ونتمنى لكم نجاح والتوفيق. نحن جايين نبارك لكم تخرج دورة الشهيد جوان، ونقول لكم الله يعطيكم العافية. ونحن كوننا نحن من المكون العربي ونقول لكم الله يعطيكم العافية، لأنه نحن أخوان بهذا البلد ونريدكم تكونون سد منيع ضد أي عدو جاينا من برا، والله يعطيكم العافية. على هذا الأساس أقسم شهداء الحرية، أقسم شهداء الحرية، أقسم شعوب الإدارة الذاتية، أقسم شعوب الإدارة الذاتية، وجميع رفاقي في النضال، وجميع رفاقي في النضال. أقسم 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 أقسم.